دونك السلام عليكم. نحاولوا نواصلوا الكور ديالنا. دونك وصلنا هنايا لي زيكزامبل. بالنسبه شفنا هنايا النومونكلاتور دي زاسيد كاربوكسيليك. دونك شفنا القاعده كيفاش نوميو لي زاسيد. دونك هنايا اون فا فوار دي زيكزامبل. دونك عندنا هنايا CH3، عندنا سي، عندنا COOH، عندنا CH3 CH3. Donc on a une fonction acide carboxylique. Donc la chaîne principale qu'on doit يعني نختاروها، يعني اللي خصنا نختارو اطول سلسله باش نوميو لاسيد ديالنا. دونك اطول سلسله هنا بالنسبه لهنا عندنا فيها 3 لي كربون، سواء غنمشيو هكا ولا نمشيو هكا ولا نمشيو من هنا لهنا لهنا. دونك دائما لو كربون 1 بالنسبه لي زاسيد كاربوكسيليك هنايا هذا هو النيميرو 1. داكوغ. دونك غادي نيميروطيو هاد لاشين. دونك عندنا هنايا نيميرو 1، عندنا هنا نيميرو 2، وعندنا هنا نيميرو 3. دونك شنو عندنا هنا في هاد لاشين؟ عندنا دو غاديكو، عندنا غاديكال ميثيل وعندنا غاديكال ميثيل بحال بحال، هذا ميثيل وهذا ميثيل. دونك في النومونكلاتور ديال لي اسيد دائما كنسبقوا كلمه اسيد، لومو اسيد. دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو هنايا اسيد وهي الاولى، اسيد تيغي. عاد كنديرو لي زانديس ديال لي غاميفيكاسيون فين كاينين في جوج، يعني دو كتعاود جوج المرات. دونك عندنا هنايا دو شحال من ميثيل؟ عندنا جوج، يعني غنديرو دي تتعني جوج. دي ميثيل اطول سلسله شحال فيها من كربون؟ واحد جوج ثلاثة. اذا اطول سلسله هي 3. دونك البروبان كتشتق من البروبان، يعني غنحيدو ديك او ديال الالكان وغادي نعوضوها ب ويك، يعني غنديرو هنا بروبانويك اسيد 2 ديميثيل بروبانويك. تري بيان. دونك هنايا غادي نشوفو اوترو اكزومبل. عندنا CH3 CH COH COH CH3. دونك لا شين لا بلو لونغ هنايا عندنا هنايا 1، عندنا هنايا 2، هنايا 3. بحال مشينا هكا بحال مشينا هكا بحال بحال. داكوغ. دونك عندنا هنا غاميفيكاسيون. فين هي الغاميفيكاسيون؟ هي هادي ميثيل. دونك لو نو دائما قلنا نسبقوا كلمه حمض. دونك عندنا هنايا اسيد ماذا؟ دو ميثيل دونك دو ميثيل اطول سلسله فيها 3، يعني بحال الاولى بروبانويك. دونك اسيد دو ميثيل بروبانويك. دابا لوطخو اكزومبل عندنا هنايا عندنا واحد لاشين. انا غندير لكم لا ريبريزونطاسيون ديالها. دونك عندنا هاد لاشين. اذا هاد لاشين فيها C6H5COOH. دونك غادي ندير لها لا ريبريزونطاسيون سيمي ديفلوبي. دونك عندنا سي وعندنا هنا سي، وعندنا هنا سي دبليو ليزون او اش. دونك هذا هو الجروبمون فونكسيونيل ديال لي زاسيد. عندنا اوسي هنايا واحد دوبلو ليزون، وهنايا اون دوبلو ليزون، وهنا اون دوبلو ليزون. هذه هي لا موليكول ديالنا. شنو عندنا هنايا؟ دونك شوفوا معايا هنا باش خاصنا نكملوا الروابط ديال لي زيدروجين. عندنا ليدروجين شحال كيدير، عفوا الكربون شحال كيدير من رابطه؟ تيترافالون، يعني كيدير 4 روابط. اذا هنا خاصنا نديرو واحد الاش هنايا والسي اش. عندنا هنا واحد ها جوج ها 3، هادي راه ليزون دوبل. عندنا ها ليزون ها ليزون ها 3. بالنسبه للكربون يعني خاصو رابطه وحده هي 4. نفس الشيء بالنسبه لهاد الكربون، بالنسبه لهاد الكربون، بالنسبه لهاد الكربون.
شوفوا معايا بالنسبه لهاد الكربون شحال عنده من رابطه، ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة، يعني ما خاصو حتى شي حاجه. يعني نحسبوا هنايا النومبر ديال لي كربون شحال عندنا هنايا، عندنا 1 2 3 4 5 6، يعني هي هادي سي 6 هيا سي 6. غنشوفوا لي زيدروجين، لي زيدروجين دونك 1 2 3 4 5 ها هي 5 و لا فونكسيون اسيد دي هادي. دونك هاد لاسيد كيتسمى لاسيد بنزويك، لاسيد بنزويك داكوغ. اذا هنا غنكتبوا هنايا عندنا هذه مباشرة غنديرو اسيد بنزويك، اسيد بنزويك مزيان. دونك on passe maintenant à autre groupement fonctionnel ou bien autre composé اللي كيتسموا لي زانيدريد ou bien انهيدريد de l'acide carboxylique. دونك غادي نتعرفوا شنو هما لي زانيدريد. Donc, définition. La molécule de l'anhydride de l'acide carboxylique contient le groupement fonctionnel suivant. Donc, le groupement اللي تيميز لينا لي زانيدريد هو هذا. يعني عندنا كل مجموعة باش كتميز. انتبه لذلك. وفاش نشوفوا شي كومبوزي فيه هذا الجروب هذا راه كنقولوا هذاك اسيد كاربوكسيليك. فاش كنشوفوا شي كومبوزي هنا عندنا راديكال ار وهنايا عندنا او اش، اذا هذاك اش كيميز الكحولات. دابا فاش غادي نشوفوا هاد الفونكسيون هادي، فاش غادي نشوفوا هاد الجروبمون فونكسيونيل كاين في واحد الكومبوزي، هنايا عندنا ار عندنا راديكال وهنا عندنا راديكال، غادي نعرفوا هذا راه انهيدريد صافي. يعني كل واحد عنده لي تيكيت ديالو، غير كنشوفوا من الديبار كنعرفوا شنو هو، واش انهيدريد واش اسيد واش كحول واش داكوغ. دونك ممكن نكتبوها على هذا الشكل او نكتبوها على هذا الشكل صافي. يعني سي او او سي او، هنايا خاص رابطه، يعني كاينه هنايا غروبمون الكيل وهنايا غروبمون الكيل. Donc la formule brute générale des anhydrides de l'acide carboxylique est RCOO-COR. donc هاد R مع هاد R ممكن يكونوا بحال ممكن يكونوا مختلفين. احنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل. donc la préparation de l'acide ou bien de l'anhydride de l'acide carboxylique. غنديروا la préparation ديال les anhydrides كدار à partir من les acides carboxyliques. يعني خاص يكون عندنا دي اسيد كاربوكسيليك وكيكون عندنا واحد لي كونديسيون ديال ليكسبيريونس باش نقدروا نحصلوا على هاد الانهيدريد. Donc la préparation de l'anhydride de l'acide carboxylique se fait à partir de l'acide carboxylique par chauffage à 700 degrés Celsius en utilisant un déshydratant comme l'oxyde de phosphore P4 و 10. يعني هاد الدور ديال هاد الكومبوزي هذا اشنو تيدير، انه كيدير لنا لا ديزيدراتاسيون، يعني كيحيد لينا الماء من هاد لي رياكتيف اللي عندنا تينقص، كيحيد منهم الماء باش كنحصلوا حنا على نادريد. يعني من لاسيد كيحيد لينا الدور ديالو افيك لو شوفاج، يعني كيدير ديزيدراتاسيون، يعني كيإليمينينا لا موليكول دو. d'accord. Donc pendant cette réaction il y a élimination d'une molécule d'eau entre deux molécules d'acide. donc عندنا RCOOH عندنا deux molécules ديال acide، هذا acide هذا acide وهذا acide d'accord. donc عندنا acide غادي يتفاعل لنا مع الاسيد الاخر. هاد الاسيد ممكن يكون عنده لا ميم فورمول كو هذا، ممكن يكونوا مختلفين داكوغ، ماشي بالضروره يكونوا بحال يعني ميم اسيد غادي نعاودوه دو فوا، ممكن يكون بحالو ممكن يكون مختلف عليه. يعني فين كاين الاختلاف؟ كاين اختلاف في هاد ار، ممكن هاد ار تكون ايدونتيك مع هاد ار، ممكن هاد ار تكون عندنا ان شين كاربوني وهنايا عندنا اوتر شين كاربوني داكوغ. donc dans les conditions d'expérience عندنا P4E10 قلنا déshydratant avec la température ديال 700 degrés Celsius. اشنو كنحصلوا؟ دونك غادي نكتب لكم هنايا باش تفهموا شويه. عندنا هنايا لا موليكول ديال لاسيد
دونك عندنا او وعندنا هنايا او اش. داكوغ. دونك هنا عندنا ار، عندنا سي وعندنا او اش وعندنا. دونك اشنو كتوقع؟ قلنا كتوقع لا ديزيدراتاسيون، يعني ليليميناسيون ديال لا موليكول دو، يعني هاد الاش كتمشي لينا مع هادي لي الكونديسيون ديال ليكسبيريونس. نو. دونك اشنو تيوقع الا حيدنا هنا، حيدنا الاكسجين هاد الرابطه، حيدنا ليه الاش، غيبقى خاصو واحد الرابطه، يعني قادر باش عنده واحد الرابطه، يعني قادر باش يتليا مع اوتر اتوم ولا اوتر موليكول. داكوغ. وهذا هذا الكربون الا حيدنا ليه هاد الاو اش ديالو، يعني حيدنا ليه هاد الرابطه هادي، كاسيناها، لا كاسينا هاد الليزون وكاسينا هاد الليزون، هذا غيبقى خاصو باش يدير ليزون اخرى، وهذا كذلك كيدير قادر باش يدير ليزون اخرى. يعني شنو غادي يوقع؟ يعني هذا غادي يتليا مع هذا، دونك هذا غادي يتليا مع الكربون، صافي. هذا غادي توقع بيناتهم واحد الليزون. دونك اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لا موليكول سويفون. دونك هاد لا بارتي هادي هي هاد ار سي او او، هي هادي نكتبوها هنايا ار سي او او، هي هادي. داكوغ. هاد لا بارتي دونك هاد الليزون هي اللي غادي تكون، هاد الليزون مع الكربون هنايا، دونك هي هاد الليزون مع هاد الكربون. دونك ار عندنا او بلس ماذا؟ شنو حيدنا اش او، يعني اش دو زو، يعني هنايا اش بلس اش دو زو، صافي. هذه هي الرياكسيون. هذه هي الرياكسيون اللي كتمكننا من لا بريباراسيون ديال لي زانادريد. Donc le nom de l'anhydride se dérive de celui de l'acide carboxylique correspondant en remplaçant le mot acide par anhydride. Donc غادي نشوفوا exemple باش نفهموا. Donc exemple à partir de l'acide éthanoïque عندنا CH3COOH on obtient l'anhydride éthanoïque. Donc بحال هنايا الله يرضي عليكم شوفوا معايا، عندنا لاسيد ايثانويك، الصيغه ديالو هي كيحتوي على جوج لي كربون، يعني الصيغه ديالو هي هادي. داكوغ. راه ممكن نكتبوه بحال هكا، ممكن نكتبوه بحال هكا CH3 COH او، يعني يعني سواء نكتبوا هذه الفوق وهذه لتحت ولا هذه الفوق هذه بحال كاين حتى مشكل، صافي. اذا نرجع هنايا ناخذ هذه، اذا غادي ناخذ هذه، اذا عندنا CH3COOH غادي ندير اوتر موليكول، لان قلنا الانهيدريد ديال ليطانويك، عندنا OH عندي او. بيان سور هنايا لي كونديسيون ديال ليكسبيريونس غتكون عندنا بي هذا 10، عندنا 700 ديغري سيلسيوس. دونك علاش غادي نحصلو؟ غتكون عندنا ليليميناسيون ديال لو، اذا غنإليمينيو هذا. دونك لو موليكول اللي غادي نحصلو عليها، دونك هادي غتليا لينا مع هادي. دونك علاش غنحصلو على لا موليكول CH3 CO O CH3 فوالا بلس H2O. دونك الاسم ديال هذا كيتشتق من الاسم ديال لاسيد. درنا لاسيد شنو هو؟ اسيد ايثانويك، كنعوضوا كلمه اسيد باش بالانهيدريد ايثانويك، صافي. دونك لو نو راه بحال كنحيدوا لاسيد ايثانويك وكنعوضوها من الانهيدريد ايثانويك. هنا الله يرضي عليكم الا درنا لا موليكول ديال الايثانويك مع الايثانويك مع لاسيد ايثانويك مع لاسيد ايثانويك، الا درنا هنايا اسيد ايثانويك وهنا لاسيد ميثانويك، التسميه راه ما غتبقاش بحال. حنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل.